السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بمتتبعي الأعزاء في حلقة جديدة وموضوع جديد إن شاء الله. موضوع اليوم سيكون موضوع الحاسوب المكتبي. اليوم غنشوفوا اشنا هي مكونات ولا شنو هو الحاسوب المكتبي والمكونات ديالو وبعض المعلومات اللي كاينين على هذا الحاسوب المكتبي. فمناسبة حلقة اليوم هو أنني بغيت نشونجي هاد لي باريت ميموار. اوكي، بغيت نشونجي لي باريت ميموار ديال هاد الحاسوب ب لي باريت ميموار اخرين. خديت ليه دي باريت ميموار جداد، والهدف انه يكون خفيف بحيث هاد الحاسوب هذا هو تيصلح الويندوز اكس بي، وانا باش نخدم بويندوز 7 كان خاصني ضروري نزيد ليه في لي باريت ميموار، وبالتالي ندير فيه واحد التعديل شويه، نعمرو هنا شي د البلايص هنايا بهاد لي باريت ميموار باش نزيدو ليه في الرام باش يكون قادر انه يتحمل ويندوز 7، لانه ويندوز 7 كما كتشوفوا بانه واحد ويندوز اللي عامر شويه على الاكس بي، وتيبغي واحد لا رام كبيره باش يخدم باريحيه. اذا على بركه الله نبدا نتعرفوا على المكونات هنايا باش بعجاله. كما كتشوفوا بان اول حاجه باش يخدم عندنا هذا الحاسوب المكتبي تنقولوا بي سي بيرو، فوالا باش يخدم فخاصو ضروري التغذيه ديالو. اوكي، التغذيه ديالو اللي كتتم عن طريق هذا المكان هذا. اوكي، التغذيه اللي كتتم عن طريق اننا تنشحنوه من هنايا، تنديروا ليه البريز ديالو. الا باش نديروا عمليه التغذيه ندخلوا هاد الفيش هنايا مباشره كتشتغل عندنا هاد المروحه. هاد المروحه الهدف ديالها هو انها تبريد، بحيث يدخل الهواء من البوط داليمونطاسيون لداخل وتيخرج من هنايا، يعني تتخرج هذاك الهواء السخون للهواء بارد، باش ديما البوط اليمونطاسيون تيجيها هواء جديد متجدد دائما. هنايا المكبر الصوت، هنا مكان مكبر الصوت، هنا الميكرو. هنايا الى بغينا نديرو دي باف اكستيريور باش نديرو لي باف هنايا، هذا من اجل مكبر الصوت. فهنا من اجل الكلافي، هنا راه كاين واحد الرمز صغير، هنا الكيبورد. هنايا لا سوري، هنا الفأرة، من اجل الفأرة راه كاين واحد الرمز صغير تيبين لك الفأرة. هنايا كيبل فيجية او بالازرق، كيبل فيجية اللي هو هذا هو اللي تيربط لنا ما بين الحاسوب والشاشة. الشاشة اللي هي هذه الشاشة، اللي تقدر تكون شاشة من أي نوع. فوالا وشكل هنايا دي بورت يو اس بي. هنا دي بورت يو اس بي الهدف ديالها هو اننا تربطوه بمختلف الاجهزه اللي يقدر يكون مثلا نربطوه مثلا بجهاز الهاتف، باش نقراو ونشوفوا شنو كاين في الهاتف. نقدروا نربطوه بجهاز ديسك دير اكسترن، اللي نشوفوا الحلقه ان شاء الله المباشره على حسب لي كابل اللي عندنا. نقدروا نهبطوا باليو اس بي هنايا مثلا الا بغينا نديرو شي هذا شي موديم ديال الكونيكسيون 3 جي ولا 4 جي. يعني نقدروا نربطوه بمجموعه من الاجهزه اللي كتخدم تترولي بداك الكابل اللي كيكون فيه يو اس بي، وتيكون فيه الراس الاخر على حسب الجهاز ولا على حسب الاداه اللي بغيتي انت تستعمل. وتقدر مثلا تزيد واحد هذا واحد الموديم ديال واحد الويفي، واحد الكلي يو اس بي ويفي. تقدر تضيف اي حاجه اللي تخدم ليك. فوالا عندك واحد الهدف منها. هنايا بورت ار جي 45، هنايا بورت ار جي 45 من اجل الكونيكسيون بالفيل، كونيكسيون بالخيط. فوالا هادشي اللي مهم، بان لي انه مهم ممكن انكم تعرفوا عليه، مع العلم بان كاينين استعمالات اخرين ما قلتهمش لكم يقدروا يكونوا. هنايا هذا الجهه المقابله غنشوفوا شنو كاين فيها. فهنايا عندنا
هنايا تيكون هاد البوطون بوسوار من اجل التشغيل ديالو، فالزر من اجل التشغيل ديالو. ويقدر حتى نطفيوه من هنايا. مع العلم بان تنصحكم مبقوش تطفيو الحواسب ديالكم من الازرار ديال من هاد الازرار، وانما ديما استعملوا مني ديماري اريتي من احسن، لانها تتعطي الجهاز انه كيطفي الويندوز على خاطرو، تيدير العمليات بشكل عادي. بينما هنايا فانت من خلال الضغط ديالك فتيكون هو اكرازي انه يطفي الحاسوب ويطفي الحاسوب، وبالتالي تتكون واحد الضرر بالنسبه ليه. احسن اننا نطفيوه بشكل عادي من الديماري. هنا هادو دو لومب تيموا اللي الهدف ديالهم انهم تعطونا انه وحده تعطينا انه هو الشاعل ولا طافي، والثاني تتكلينيوطي في حاله الا كاين شي مشكل او الا كان فيه شي عطب فكتكلينيوطي بالاضافه الى لي بيب. فلو نومبر ديال لي بيب وهاد اللومب تيموان كيفاش كتكلينيوطي كتعطينا لو تيب ديال البروبليم اللي فيه ولا لابان اللي فيه. فوالا هنا عاوتاني دي بورت يو اس بي حتى هما عندهم استعمالات، ممكن ان نديرو فيهم يو اس بي ديالنا، نديرو فيهم داك الليكتور ديال الكارت ميموار، ممكن نديرو فيه حتى هنايا نفس العمليه. وهنايا اكيد المداخل ديال وحده ديال الميكرو، هو الميكرو، وحده ديال ليكيت ولا هذا لي زيكوتور ولا مكبرات الصوت، نو بليتو ماشي مكبرات الصوت، هذوك اللي تنسمعوهم سماعات الاذن، فوالا اسمهم سماعات الاذن. فهنا هذا المكان هذا كانت فيه ليكتور ديسكيت، فانا شخصيا هاد البلاصه هذه ديما تنخويها تنحيد ليكتور ديسكيت. فوالا هاد البلاصه تنستعملها تنديرها في ديسك دير اخر، تناجوتي فيها لي ديسك دير، بويسكو مثلا تيكون عندي واحد ديسك دير فيه مثلا 80 جيجا، تناجوتي واحد اخر حتى هو فيه 80 جيجا وكندير فيه لي دوني. فوالا تنستعمل هذا المكان هذا، المكان هذا تنستعملو. وهذا طبعا الليكتور دي في دي، ولا الليكتور يقدر يكون ليكتور سي دي، ولا يكون غرافور وليكتور دي في دي هنايا باش تنقراو لي سي دي اللي عندنا، ولا تنغرافيو دي دوني في دي سي دي اللي كيكونوا عندنا، وعاوتاني تنستعملو عاوتاني في الفورما طاج. الاخوان اختاريت لكم هذا الموضوع لانه بالنسبه لي انا تنشوفوا بانه مهم بزاف، فمن خلال ان كاين واحد التطور التكنولوجي وظهور الجهاز اجهزه الكترونيه، وكاين واحد التوجه الكتروني عالمي دابا. فانا شخصيا تنشوف بان من الاحسن انكم تكون عندكم واحد الاجهزه بحال هاد لي بي سي بيرو في المنزل. طبعا من خلالها انكم تستانسوا بهاد الاجهزه كتعرفوها، تحاولوا انكم تشوفوا هذا الشيء وتتعرفوا عليه عن قرب، لانه هاد الاجهزه هذه في المتناول، ماديا في المتناول، وحتى الاعطاب ديالها فاذا درتوا واحد شويه قريتوا هذه فهي في المتناول، يعني غالبا الا كانوا بعض المشاكل ما كيكونوش بعض المشاكل كبيره. فبالنسبه لي انا اللي تنشوف بان المشكل الكبير اللي كاين في هذا الجهاز هذا هو هاد لاكارت مير. فمني كيكون عندنا مشكل في لاكارت مير هنايا انا صاي تنهز يدي، ما تيبقى عندي مصلح. يعني الا كان عندنا مشكلنا في لاكارت مير صاي يعني نقدروا نحيدوا هذا ونجيب واحد اخر. لكن الا ما كانش في لاكارت مير، مثلا كان في الديسك دير في وحده التخزين اللي هو هذا مثلا، ولا كان في البوط اليمونطاسيون في البوط اليمونطاسيون علبه التغذيه اللي هذه يقول لنا كندخلوا فيها هذاك الفيش وكيخرج لنا، هي اللي كتخرج لنا الاليمونطاسيون اللي تتخرج لنا 12 فولت 5 فولت. مازال ان شاء الله نديروا واحد الحلقه قاع عليها بوحديتها. مني تيكون عندنا مشكل في هذه ولا الديسك ديال نقدروا نشونجيوه، ولا لي باريت ميموار بحال دابا اللي عندي المشكل ديال لي باريت ميموار مثلا، ولا مشكل ديال الليكتور دي في دي ولا الليكتور سي دي. هادو كلهم مشاكل تنقدروا نحلوهم. ولا مشكل مثلا اللي عندي في نزيد واحد الريزو مثلا ما عنديش الكونيكسيون بالكابل في الار جي 45، نقدر نزيد واحد تنسميوها كارت ريزو هنايا ونخدموا بها. ولا عندي مشكل في الجرافيك، نقدر نزيد اجوتي واحد الكارت جرافيك هنايا. يعني كاين عندي حلول
لهاد المشاكل، انا نقدر تنقلب على لي بياس دروشونج، تنحط كل وحده في بلاصتها وتنقرا شي شويه، تنقلب هنا تلقى المشكل ديالي فوالا تنبلاصيه. يعني تقدروا نتوما بيديكم تصيبوه، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. مثلا عندي مشكل في الفورماطاج ديالو ويندوز ولا ثقيل هذا للبارتيسيونمون ديالو، تندير البارتيسيونمون ديالي عندي سي دي ديال ويندوز ولا سي دي ديال اكس بي ولا الاكس بي سويت تيكون خفيف شويه، ولا هادو تنكون عندي ديما سي دي وفقط الكونيكسيون عندي تندير لي درايفر ديالو. يعني سهل جدا التعامل، ولا باس انكم تستانسوا به وتتعلموا، لانه صراحه فيه واحد الايجابيات انكم تتعلموا مثلا لورد، الاكسل، لاكسيس، باوربوينت بالنسبه للوليدات ولا لي جون اللي تيقراو باش تيصايبوا دوك لي رابور ديالهم، ولا مثلا نتوما تتبغوا تصايبوا بعض الوثائق الاداريه ولا شي حاجه ممكن تملؤوهم، وخصوصا التوجه دابا اللي ولا ديال الاداره الالكترونيه. يعني ضروري غادي يولوا الناس يستعملوا جهاز الحاسوب في المنازل ديالهم. بالاضافه انا عندي كيكون عندنا البارابول وهذا الاي بي تي في والهواتف طبعا، فغادي يكونوا اجهزه الحاسوب حتى هي غتولي تفرض راسها بعد ما كانت فرض راسها في واحد الوقت، ولكن مع ظهور اجهزه ديال الهاتف فاليمينات، لكن دابا غتبدا تعاوتاني الاستعمال ديالها. لذلك قلت ان نديروا هذه الحلقه باش تستافدوا كاملين وتعرفوا اشنا هو هذا شنو. ما علينا بانكم غالبا انا عارف بانكم تشوفوه فقط من الخارج سوفورم ديال واحد البواتي اسود. اذا على بركه الله نبداو. غادي نركب هاد لي بواط لي باريت ميموار. بسم الله. انا خوتي هنايا فقط تنجرب، نحطهم بواحد الطريقه وكنجرب وكنشعل. اذا شعل السيت اب مزيان طلع لي ويندوز ان شاء الله اللهم يسر. سينو غادي ناليني وحده في انالي وحده بوحده، غنبقى ندير لهم وحده بوحده انالي اللي خدامه واللي ما خداماش. فبالنسبه لي انا كنصيحه خديت عندي سوري كلافي بلوتوث، عندي سوري كلافي بلوتوث باش نتفادى هذوك الخيوطه ديالهم وداك الشيء، باش كتكون عندي واحد السهوله. فانا هادو كتكون عندهم واحد تكون عندهم واحد الفيشه يو اس بي هنايا، كتكون كنربطوها بجهاز الحاسوب من لابورت ديالها من الوراء، وتندير هنا تندير كابل فيجيه. شوفوا تنحاول نثبتو بهاد لي تريك اللي كيكونوا فيه. بالنسبه للكابل الفيجيه فهو حاولت نجيب لكم واحد لابيس باش تشوفونا. فهو انا كان عندي مشكل في هذا قطعته، فهو كيكون نفس الشكل من لي كوتي بجوج. لي كوتي بجوج تيكون نفس الشكل، يعني فيهم بجوج مال. دونك عندنا الفيميل في الحاسوب والفيميل في ليكرون، يعني بجوجهم هذا مال تيكون فيها الفيميل ديالو الفيميل، وتنفيكسيو بواحد البيسات هادو لي تريك اللي تيكونوا هنايا تنفيكسيهم بهم باش ما تيتمش الفصل ديالهم بسهوله، ولا ان ما تينعادوا الفصل ديالهم. فوالا حاولوا ديما تثبتوهم. سينو انا تقدروا مثلا تشعلوا. نقول لكم واحد الحاجه اخوتي، بان هاد جهاز الحواسيب فالمشاكل ديالها ما كتكونش واحد المشاكل اللي هي كبيره باش تخلي الناس يتخوفوا منهم، انما مشاكل اللي كتكون بسيطه، مشاكل بسيطه جدا. قلت لكم اكبر مشكل هو المشكل ديال لا كارطون مير. الا كان عندكم لا كارطون مير تلوح البواتي وتقدر تخليه عندك، لان تقدر تستعمل لي بيس دروشونج صافي تتحيدو تحتفظ به وتتجيب جهاز اخر. لان مشكل في لا كارطون مير ان فوا غادي تدخل الكوايه هذه صافي تمشي في حالو. دونك بلا ما تبقى تفورني فلوسك وتضيع فلوسك في الخوا الخاوي، يعني تصيا حيد. خصوصا دابا تيبدا يقول لك لا البط هاد الكارطون مير راه 200 300 350 هادي صي حيد وجيب واحد الجهاز اخر وخلي عندك هاد الجهاز، يعني تقدر تستعمل شي حاجه منه. خصوصا اهم حاجه اللي هي الديسك دور اخوتي. الديسك دور ديما خصوصا الا كانوا فيه معلومات شخصيه ولا معلومات مهمه جدا دائما احتفظوا به، خليو عندكم.
لان الوسيله الوحيده باش انك تحيد لي دوني، باش تضمن ان لي دوني ديالك ما يمشيوش لشي بلاصه، هو انك تخلص من هذا الجهاز يا صديقي، تخلص منه وتكسره وتحيده. هذه هي الوسيله الوحيده. اما انك تفورماطيه ولا تمسح هاد لي دوني ولا هادي ولا هادي، فهي ليست بمجديه، لان كاينين برامج اللي كترجع هاد لي دوني وكتريكيبيري بهم لي دوني. طبعا من الاحسن انكم تخلصوا منه وتحيدوه نهائيا، او لانه يبقى معكم في المكان ديال العمل ديالكم ولا في المنزل ديالكم. هادشي اللي كاين. فوالا هادشي اللي كاين. ومن بعد تنفدو البواتي ديالنا وتنشغلوه، نقوم بعملية التشغيل. كما كتشوفوا بان هنايا ما خدمش ليا الهاتف، دونك عندي شي مشكل في هاد لي بارات ميموار، دونك نقوم بعملية الفتح. فوالا كنطفيه. هنا شكيت بان ما بقاش كيطلع ليا السيت اب في الاكرون، شكيت في الكابل في الجهه. يعني يقدر يكون عندي مشكل في الكابل في الجهه وما كيطلعش ليا السيت اب في الاكرون، يعني تيكون تيموت من هنايا، من هاد البلاصه هادي تيموت منها، تيموت من هاد المكان هذا، يقدر يدير ليا مشكل. انا غادي نبدل. دائما هادو تيكونوا عندكم لانهم تيكونوا متوفرين، موجودين بزاف. بالنسبه للتبديل ديال هذا فقط انه كيكون عندك واحد الفيسبا دائما تنحاول نثبت هادو مزيان باش تكون عندي واحد التوصيليه مزيانه. لكن نتوما الا كنتو مره كتحيدوهم وكتفسخوهم وداكشي، يعني لا باس، ما يحتاجش انك تقوم بالربط ديالو بهذوك لي بيس. دابا حنا ما غاديش نزيروهم لانهم نبقاو نتيستيو. دونك عندي لا لامب كتكلينيوطي، يعني عندي شي مشكل، شي مرات لي باريت ميموار ما تيكونوش كومباتيبل مع البيسي، دونك تيكون عندك شي مشكل في شي وحده فيهم، دونك تتبقى تيستي وتسيي حتى تجي في ليك لي مزيانه. فوالا عندي مشكل في هذه. اذا هذه تاليمينا، هذه صافي مشات، هذه كنحطها في واحد المكان وكنبقاو نتيستيو في هادو، تنجيو في هذيك اللي مزيانه اللي تقدر ما تخدم لنا. المعلومه الاخرى اللي بغيت نقول لكم هو ان هذه تشوفها من هنا، غادي دير هكا تقول هذيك 512. كيفاش تقول 512؟ نشوف واش نكتب بصح 512. شفتوها 512 ميجا بايت. باش عرفتها كتحسب فقط هادو 1 2 3 4،
الا كان عندك غير 4 من هاد لي كارت لي سيركوي انتيغري، هاد اللعيبات كحلين هنايا 1 2 3 4. الا عندك غير 4 هادي باينه 250، كتكون 250. الا عندك هنايا 8، 1 2 3 4 5 6 7 8، باردون، 1 2 3 4 5 6 7 8، فهنا 500 512 ياك. ولا كانت عامره من هاد الجهه وهاد الجهه 512 زائد 512 شحال غتكون؟ 1 جيجا. تكون 1 جيجا 1024، يعني تنقولوا لي حنا 1 جيجا. كنا كما قلنا كانوا 4 ديال لي سيركوي انتيغري، 4 د اللعيبات كحلين هنايا نقولوا 250. كانوا 8 في واحد الفاس نقولوا 512. كانوا 8 اخرين هنايا في هذا الفاس هذا نقولوا 1 جيجا. فبالنسبه لي دابا انتم دابا تكونوا واخدين فكره على شنو اللي باريت ميموار، فانا فقط تنتوفر على 512. بغيت 512 زائد 512 نكمل بها 1 جيجا، و512 و512 اخرى نكمل بها 1 جيجا باش تولي عندي 2 جيجا في الرام. لكن للاسف فوالا هذه راه ما خدامش عندي، بليطو هذه ما خدامش. اذا غادي تولي عندي دابا شي 1 جيجا ونص، تكون عندي شي 1 جيجا ونص باريت ميموار اخرى باش نكمل هذيك 2 جيجا، باش كيخدم عندي الويندوز خفيف، باش ما يبقاش عندي مشاكل ديال انه تيخدم ثقيل. باش نيفيتي هذا المشكل ملي يكون خدام في شي حاجه ما يبقاش يدور ثقيل وهذا، باش ما نسوفريش معاه. هي راه شحال السيت اب كيعطيني انني نضغط على هو كيشارجي لي بارت ميموار هنايا. اوكي يعني السيت اب شحال، ولكن نطوندو ان نشوف لي بارت ميموار اللي سوفيزونت. غالبا المشكل ديال لي بارت ميموار هو انهم ما تيكونوش مفاهمين مع بعضياتهم، نسميوها لا كومباتيبيليتي. ني با كومباتيبل. كيفاش ني با كومباتيبل؟ مثلا هذه تكون من مارك والاخرى من مارك، تكونوا دوك الخصائص ديالهم متتفاهموش مع بعضياتهم، وبالتالي وحده كتولي كتعتبر وحده اخرى بحال الانمي ديالها، بحال العدو ديالها. هذا شي وحده كتكون مضروبه مثلا خاسره، ولا هذا مضروبه تخسر الاخرى تضربها. اذا هادشي علاش تيوقعوا هاد المشاكل هذا. غنشوف دابا نخدم بهاد 1 جيجا اللي عندي، غنخدم بها، غنشوف كيفاش التحرك ديال الجهاز. الا بان لي خفيف مزيان غنخدم بها هكا، سينو غادي نحاول نقلب على شي باريطات ميموار اخرين يكونوا من نفس لا مارك ونفس الشكل، وباش نخدم بهم 1 جيجا 1 جيجا لي 2 جيجا باش نخدم باريحيه ونستغل هذا الجهاز طبعا. هذا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش واحد الموارد ماليه. اما بالنسبه للناس اللي عندهم موارد ماليه يقدر ياخذ بيسي بورطابل طبعا ويهني راسو من هذا الشيء كامل. لكن انك باش تعرف بعض المكونات وبعض المشاكل اللي كيوقعوا، بحال تدير واحد البيت فورماسيون على هذا الشيء، حبذا انك تاخذ شي جهاز بحال هذا وتتعلم فيه. وحتى اللي ما حتى الاطفال حتى هما يتعلموا فيه، لانه في المتناول الحمد لله ما كاينش واحد لو ريسك. الريسك اللي عندنا هو اللي عندنا هنايا 220 فولت هنايا 220 فولت، وفقط كيكون عندنا لي فونتيلو تردوا معاهم الباب. لي فونتيلو هنايا تردوا معاهم الباب. نسيت واحد الحاجه اللي مهمه ما قلتش لكم، هو ان كاينه واحد لابيل هنايا حجره حتى هي. فكان عندكم مشكل ديال الديت، ما كيتحفظش الديت، ديما خصك تبقى تزيد الديت. بحال المشكل حتى انا اللي عندي هنايا. فهنا ملي كتكون هذه ميته، يعني من ديشارجيها ما بقاتش خدامه، تبقى ديما يتشارجا شاك فوا كديماري تيبقى يشارجي لي. شحال ديال لي بارت ميموار عندك هنايا؟ اللي كتشوفوا هنايا عندي 1024 ميجا بايت، يعني عندي 1 جيجا فقط هي اللي كاين عندي. او نطوندو انني اجوتي هذا. فوالا نكليكو على F9 بوت. شكرا على تتبعكم. نتمنى ان الحلقه ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش ديروا لايك وتكتبوا لي شي تعليق على الاهتمامات ديالكم، ولا بعض الحلقات اللي بغيتو تشوفوهم، ولا بعض المواضيع اللي تتهمكم. شكرا على تتبعكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.